المنتخب الوطني يتوج بالبطولة العربية 2021 بقطر. يا خويا مبروك عليهم، المنتخب الوطني مبروك عليهم، ولكن احنا بالشعب ما ربحنا والو. يربحوا l'équipe nationale ولا يخسروا، احنا دائما في طبقه كيف كيف، فهمت؟ انا ولادي البارح supportaw دخلوا 4 تاع الصباح، انا نتاع 6 تاع الصباح درت la chaîne على الحليب. انا l'Algérie هذه في ال football ما يزيدوا لي ما ينقصوا لي، كي يدوا la coupe تاع la planète Mars ما يهمنيش، ما غاديش رايح نتبدل. انا supportيت خطره في حياتي l'équipe nationale في 82 العشية مرضت، الدراهم تاع يما مسكينه اللي خباتهم باش نجوزوا بهم رمضان صرفتهم عليا. ومن بعد قالت لي يا وليدي، قالت لي واش ربحت؟ قلت لها والله غير عندك الحق، ربحت غير نقصت لك دراهم تاع رمضان. Alors moi ça m'intéresse pas l'équipe nationale، يربحوا بصحتهم، ربي يرزقهم بصحتهم، بلايلي بصحته، محرز بصحته، بالماضي بصحته، بصح ما يغنيونيش انا. دوك هاد 90 مليار اللي يتلقاها، لو كان هاد 90 مليار يقولوا للشعب يا شعب عندكم trimestre trimestre باطل تاع électricité، والله العظيم غير supporter، اقسم بالله غير supporter من قلبي. وانا l'équipe nationale هذه ملي بدات كاس العربية ما شفتهاش، ما نكذبش عليك. انا عندي فريق واحد محلي ن supporterه، ودوكي يعني يقولوا نضجت مليح وعرفت واش كاين في البلاد، وليت ما نحبش football، ما نكذبش عليك. نحب football تاع l'Europe باش نتفرج، نشوف كدا، نشوف اللعب، بصح l'équipe nationale كي يربحوا ولا يخسروا ça me fait ni chaud ni froid.